السلام عليكم. اليوم ما غاديش نقول لكم القصة ديالي، ولكن غادي نقول لكم القصة ديالنا، حيت غادي نعاود القصة ديالنا حنا قبيلة ديال واحد الدوار، الناس ديال واحد الدوار اللي قرروا يمشيو للبحر. المهم هذا دوار عادي كأي بلاد في المغرب، كاين في واحد المنطقة بعيدة على البحر بشي 15 كيلومتر هكاك. وهذا الدوار هذا اغلبية غير عائلة، غير عائلات، ولاد العمام ولاد الخوال وهذا شي الناس مع شي، كل اغلبية عائلة، عائلات. وملي كيبغوا زعما في الصيف يرتاحوا ملي كيدوزوا عام كامل ديال الخدمة، حار تحصاد هذا، كيتجمعوا كيمشوا للبحر، كيمشوا تيدوا ولادهم، عيالات، رجال. وكان كيديهم جدي الله يرحمه، عنده كاميو، دوك الكاميونات اللي كيقولوا لهم la benne، كي لا دوك الكاميو تاع la benne عرفتهم، تيكونوا دوك باش تيهزوا الرملة وتيهزوا بهم هكا الرملة والحجر وهذا هذاك باش تيديهم جدي لذاك البحر. المهم هادشي كينظموا ليه على 9، ماشي غير على غفلة زيد يلاه نمشيو للبحر، حيت راه كيوجدوا كلشي، العيالات كيوجدوا الخبز، الماكلة، كيديو معاهم الخضرة، كيديو باش يطيبوا تما، والخبز كيدوه déjà طايب، وكيقدروا يدوا معاهم شي عتروس ولا شي حاجة يذبحوها زعما تما. وكان ديك الساعة كان واحد المعتقد انهم كيزوروا واحد الوالي تما، واخا هادشي غير بدع، ولكن هما مساكن ديك الساعة كانت هاد القضية هادي كيتسمى نزورو، كيزوروا داك الوالي، كيترحموا، كيدخلوا كيترحموا عليه ويخرجوا صافي. داكشي علاش بالمرات تيديو الا داو يذبحوا، ماشي على قبل الوالي، هما كيديو يذبحوا باش يطيبوا باش ياكلوا باش هذا، ولكن ضروري دوك العيالات الشارفات فيهم كيزوروا هذاك الوالي، كيدخلوا يترحموا عليه ويخرجوا. وكيكون داكشي كما قلت لكم كيكون على 9 باش الناس توجد اش غيديو الماكلة ويديو الخضرة ويديو كلشي. المهم ناضوا داك الصباح، كان نهار الحد، وجاو كيشدوا هذاك الكاميو كيفرشوا عليه حصاير وكيطلعوا الدراري الصغار هما الاولين، تا كيطلعوا كلشي، راه داك الكاميو كيهز مع شي 100 تاع البشر. المهم الدراري الصغار كاملين، وكيطلعوا العيالات ويشدوا زعما يردوا بال الدراري الصغار، وعاد الرجال بالمرات الرجال كيكونوا راكبين غير في الجناب والفوق، المهم بحال داكشي ديال داك القطار تاع الهنود. ايوا صافي طلعوا الناس كاملين وطلعوا داكشي اللي داو، وتيبقى ليهم في كيكون غادي كاميو كيقرب النص تاع الطريق تيوقف، وتينزلوا الرجال تيجمعوا الحطب زعما اللي غيشعلوا به العافية تما، جمع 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 حتى تيهزوا ثاني الحطب ويزيدوا. يلا وصلوا النص ديال الطريق وهو يخسر لهم هذاك الكاميو، خسر وقف، نزل جدي كيخاصم كيخاصم، جمع كي كيقولوا الناس تبن وحب وتبن، كلشي جمعوا تما، خاصم على بحال هما السبب، تيخاصم تيخاصم، يا الهروي يا الهماج يا هذا، زعما غيشوف اش يدير زعما شي حل واش يقادو. وصافي ملي كان كيخاصم واحد جوج عيالات تقلقوا، هما غير جوج عيالات غير زعما غير الجارات، هما ماشي من العائلة. المهم جاتهم النفس وتقلقوا، نزلوا من داك الكاميو وهزوا سيكانهم ونزلوا، وبغاو يمشوا على ماشي رجعوا لديورهم، بغاو يمشوا لداك البحر ولكن على رجليهم. قالوا بنقص كاع من هذا اللي غادي يهز علينا هنايا خنافرو بنقص. المهم تقلقوا نزلوا، وجدي بقاو هو وشي رجال بقاو مع داك الكاميو تقادوه ودفعوا فيه وهذا و démarra ومشاو. صافي بعدا قادو هذاك الكاميو وزاد بهم ومشاو ووصلوا للبحر. الدراري الصغار ملي كيشوفوا البحر وكيشموا ريحته راه بحال تيدوزو شي زعما السفر ديال الاحلام، بحال نزلوا في جزر المالديف ولا هاواي ولا. المهم تيفرحوا واحد الفرحة كبيرة. وقف الكاميو وكانوا كيمشي كيوقف في واحد البلاصة فيها الرملة والشجر وهذا، قبل زعما فين غادي يطيبوا هذا. وتما كانوا مخيمين شي سياح، كانت la tente ديالهم دايرين داك الكيطون هذا ولا كارافان ديالهم، ديك الطوموبيله ديال السفر وهذا. وما يبان لهم داك المنظر ديالنا حنا كي الهنود الحمر كنزلوا من الكاميون، نزلوا الدراري الصغار هذا البشر ما بغاش يتقاضى والعتروس شورو مساكن تجمعوا دوك الكيطون ديالهم وجمعوا رحيلهم وهربوا، عرفوا باش تبلاو. ايوا صافي حنايا نزل داكشي كامل، العيالات على هما شافوا شي بحر بقاو غير كيطيبوا داك الذبيحة وداكشي والكسكسو والطواجن واتاي والقهوة والحليب، ما كاين غير سخون، نهار سخون الشمس فوق ريوسنا واتاي. والدراري الصغار كلهم في البحر، ما كاين لا راقب ولا حسيب. صافي كما قلت لكم الدراري الصغار تيمشيو للبحر منين ينزلوا حتى العشية كيرجعوا ياكلوا بالزربه داكشي مخلط مع الرملة مع عاقلين كاع اش واكلين، ونرجعوا تاني للبحر. تيجلسوا في البحر. والشمس والماء ديال البحر حتى كتولي ديك الجلدة كتحيد من اللحم، تيتسلخوا، حيت عارفين غادي يجلسوا فيه غير داك النهار صافي. على ما العام كامل كيمشيو ليه مرة في العام، واخا بعيد غير ب 15 كيلومتر. ايوا صافي داز داك النهار هكاك، الدراري الصغار جلسوا في البحر نهار وما طال مرقدين فيه، ما تيخرجوا غير باش يعتقوا روحهم ويرجعوا تاني. والعيالات كيدوزوها في الطياب والكساكس والطواجن واتاي صافي حتى العشية. حيت هذاك جدي مسكين الله يرحمه كان غير تيحطهم وتيمشي تيخدم باش يرجع لهم تاني في العشية، تيبقاش هو جالس تما مقابلهم، لا تيمشي لخدمته صافي. في العشية ملي قربت الوقت فاش غادي يرجع لهم الكاميو، تيجمعوا كلشي، جمعوا ما خلاو كاع زبل مساكن، جمعوا كلشي، نظموا، جمعوا مواعنهم هذا. وفاش كانوا كيجمعوا هذوك العيالات اللي كانوا مقلقين يلاه وصلوا للبحر حيت جاو على رجليهم. المهم وصلوا لقاوهم كيجمعوا تقلقوا، زاد كملات عليهم الباهيه، مشاو دخلوا مازال غير زاروا هذاك الوالي، حيت قلت لكم عندهم هذا المعتقد هذا، مشاو دخلوا زاروا هذاك الوالي ترحموا عليه ورجعوا تاني، وبقاو مقلقين ما رجعوش في الكاميون، رجعوا على رجليهم. ايوا فاش كيرجعوا كيكونوا تاني طلعوا معنهم وولادهم العيالات وداكشي كامل، وكيكونوا راجعين بالغنى، تيضربوا تيغنيو على هذاك الولي. واحد الاغنية ديما عاقلة عليها لدابا، كيقولوا نزور يدي وينا، ايوا نزور الشيخ ايمون الغردي، نزور يدي وينا. ايوا هكذا نهار ديال القبيلة في البحر زمان. هادشي كنعاود لكم راه السبعينات والثمانينات. وهكا كتنتهي القصة ديالنا، كنتمنى تكون ضحكاتكم شوية. نهاركم مبروك، وشكرا على الوقت اللي عطيتو للاستماع للقصة، شكرا لكم.